والله لأعطينكم بإذن الله طريقة تستغنون بها عن كل الأطباء بأمر الله عز وجل. أنتم تنتظرون أدوية للإنفلونزا الآن وتنتظرون أدوية، لكن بهذه الطريقة بإذن الله يغنيكم الله عز وجل عن كل أدوية الإنفلونزا. الموضوع سهل جدا. نعم. الدلك هذه والله يأتون إلى العيادة ويسألون يريدون يرفعون المناعة ومستعدون يدفعون آلاف مؤلفة لأنها لا تنفع فيها لا حبوب ولا شيء. لا تتعبون، هذه الحبوب يعني أيها الأخوة في الشام هذه الحبوب لا تفيد حتى في المناعة، بالعكس تضر المناعة. سأعطيكم بشيء ترفع المناعة وتحسن وضع الصحي بإذن الله عز وجل وتخفف من ألم البرد. درهم واحد. جميل. وطبعا تخفف من ألم البرد. تدلك يعني من فوق إلى تحت هكذا، في شوية زيت من الركبة كان بها من عند الركبة. الحين نعم. الساق مقسومة 3 أقسام. في هنا عظمة صح؟ نعم. الجهة الخارجية والجهة الداخلية والجهة الخلفية. ناخذ الجهة الأمامية الخارجية من أعلى لأسفل 7 دقائق بهذا الشكل. أيوة من أعلى لأسفل. والجهة الداخلية 7 دقائق. ممكن إذا كان طفل تسحب أنت سحبة واحدة ماشي بإذن الله للقدمين ترتفع المناعة بشكل ممتاز جدا جدا. جميل. طيب كذلك اليد، يعني ممكن في كحة عندنا في صدر، هذا أهم شيء يتأثر في البرد. هذه الطريقة من هذه اللي من هنا من الأمام ومن الجهتين عندنا. نعم. هذه جهة هذا يخفف الكحة دكتور. أوه ممتاز جدا بإذن الله عز وجل. ماشي بهذه الطريقة. وأعطيكم الحين نقطة أساسية للكحة للثنتين. الثنتين يد اليمين للثنتين وأيضا بالنسبة للأرجل كذلك حتى للكحة. طيب دكتور الحقيقة باقي نقطة للكحة بس مهمة جدا إنه هذا بصراحة والله هذه يا ليت يا دكتور لأن الآن المشاكل هذه تكثر بشدة. سهل جدا. تعلم أنت الأطفال هؤلاء والله إنهم أذكى أطفال وأنفع أطفال وبإذن الله سيقود العالم. هكذا الموضوع سهل جدا. هذا الخط عندك الأصبع الكبير، ركز معي أيها المشاهد وأنت المخرجين والمصورين، شوفوا عشان تستفيدوا، ما تروحوا تدفعوا كشفية وفلوس عشان تخسروا أنفسكم. هذا الخط ماشي ماشي تدليك، لا زيت ولا يحزنوا ولا شيء. بهذه الطريقة ندلك بهذه الطريقة. واضح؟ أنا مش عارف أي كلمة. هذه الدكتور هذه الدكتور. طيب خلاص إذن جميل ماشي. دقيقتين اجلس دلك دقيقتين إن شاء الله بإذن الله. بس كرر في اليوم 3-4 مرات قبل النوم وحينما تستيقظ ولا تستعجل. ماشي ولا تستعجل. لا هذه إن شاء الله لو قبل النوم سواها 3-4 دقائق إن شاء الله ما تجي كحة. أكثر كحة تبين عند النوم ترى. صحيح. وهي أسهل حاجة. أي نعم. فهذه إن شاء الله تذهب الكحة. أنا شخصيا لما الحين أحس إنه والله حلقي شوي الحين سبحان الله عارف أنا كان عندي صح شرب زنجبيل وكذا لكن حاسس إنه حلقي مع الانفعال شوي، لكن حسيت مع التدليكات إني خفيت الحمد لله. إيه بفضل الله عز وجل. فهذا التدليك هذا الكحة علاج. هذا الكحة علاج يعني كان يعني يأتينا حتى لما كنا في الصين يأتي المرضى بعد أن استنفذ العلاجات الغربية للكحة الأدوية والشربات والأشياء هذه وأخذ علاجات عشبية كذلك. فلما تستنفذ به الأمور تغلق أمام السبل يأتي الإبر الصينية. نعم. فنسأل المريض طيب ما أخذت أعشاب؟ قال أخذت أعشاب أخذت كذا.